اليوم حنا في سلسلة ديال القواعد اللي الا تبعتيها غتنجح مشروعك، وهاد النقطة مهمة بزاف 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 وبزاف. غندخل، شوف، غندخل لكم في التفاصيل واخا يكون فيديو طويل ما عندي ما ندير. هو انه ضروري يكون مسير في واحد المحل، ضروري يكون واحد الشخص اللي كيسير ذاك المحل. شوف، نصيحتي لك، الا كنتي انت patron، الا كنتي انت مول المحل، ابعد من المحل بلا ما تجيري محلك، surtout الا ما كنتيش فاهم في ال domaine. الا كنتي فاهم غير شويه، يلا دخلتي ولا انت كتعلم، هذا ما تعلمش في محلك، سير تعلم في شي بلاصة اخرى ولا هذا، ولكن ما تعلمش في محلك، راه غتخرج عليه، والله حتى غتخرج عليه، راه ما كتعرفش وغتخرج على محلك. هذه نصيحة الاخوية لك انت. يعني كيف ما قلت لكم، ضروري خصني نجيب واحد المسير احترافي اللي يكون فايت خدام هذا. من بعد مازال غندوي لكم على واحد، غندير لكم واحد الفيديو خاص انه شنو هي الخدمة ديال ال gérant، بشحال كيتخلص ال gérant، شنو هو باش نعرفوا ال gérant المحترف ولا ماشي محترف. هادشي باقي جاي في فيديوهات اخرين، ولكن حنا دابا كندوي على القواعد اللي الا تبعتيهم غتنجح مشروع ديال المقهى والمطعم ديالك. وباش تنجح مشروع ديال المقهى والمطعم ديالك ضروري خصو يكون فيه واحد مسير. ما تخليش ليا ال personnel بوحدهم وتقول لي راه غيديروا خدمة مقاده، لا، ما عمرك ما تسنى هذه القضية من les personnels. ال personnel ديما خصو يكون واحد الشخص اللي مقابلهم باش يديروا خدمتهم. ما كندويش على محل صغير، قهوة شعبية اللي كدير 1000 درهم ولا 1200 درهم ولا 1500 درهم، راه كندوي على المحلات اللي كيديروا 4000 درهم، 5000 درهم فما فوق. هاد المحلات هادو ما تقولش لي المحل ما يكونش فيه واحد مسير. المسير ضروري خصو يكون محترف. دير abonner ديال دابا باش يوصلك الفيديو الجاي ان شاء الله.